عندك حق. هو ليه الواحد ممكن اصلا يشتري شنطه باكتر من 500؟ well, هو في اسباب كتير جدا. واحده من الاسباب دي ان انت لو مثلا بتشتغلي في مكان في ناس millionaires sometimes billionaires وانت عايزه تقفلي الديل معاهم، انت محتاجه تشتغل على نفسك as a sales person، يعني تدربي نفسك ازاي اتكلم، ازاي ابيع السيرفيس بتاعتي. وكمان لو انت بتشتغلي في شركه انترناشونال او شركه فيها تعامل مع ناس من بره، فانت لازم تشتغلي على الانجليزي بتاعك، الايطاليان بتاعك، او الفرنسي بتاعك على حسب انت فين. فحاجه من الحاجات اللي المفروض نشتغل عليها انه احنا ناخد بالنا من لبسنا. ليه؟ لانه احنا بنبريزنت نفسنا باللبس بتاعنا. ولو انت فاكره الناس دي مش عارفه كويس قوي انت لابسه ايه لانه مفيش لوجو، انت غلطانه. هم عارفين كويس قوي الماتيريال اللي انت لابساها، سواء كانت غاليه او رخيصه او اي كلام. وعلى اساس ده بيحددوا هم هيثقوا فيكي اصلا ولا لا. فاحنا مش عايزين نضيع الشغل بتاعنا ولا ايه؟